طبعا اليوم تواجدنا بهاي الاحتفالية، احتفالية جميلة بمناسبة إطلاق ألبوم للفنان المتميز عازف العود، هو الألبوم الثاني للفنان صادق جعفر. صادق جعفر فنان متميز بمعنى الكلمة، من العازفين الرائعين، ودائما عنده تأليفات جميلة. فإن شاء الله يا ربي أتمنى له كل الخير والتقدم، وإن شاء الله يا ربي يكون عندنا فنانين مثل صادق وأكثر إن شاء الله. طبعا احنا اليوم متواجدين في حفل الفنان صادق جعفر، نتمنى له كل التوفيق، واحنا اكيد نتشرف بهذا التواجد وجدا سعيدين بهذا التواجد هنا. نتمنى له التوفيق، وكان البوم جدا رائع بالنسبة لي، يعني اهداني الفنان صادق جعفر. نتمنى له كل التوفيق في مسيرته الفنية والنجاح الدائم ان شاء الله.